انت كنت رايح تعمل اعلان بهولندا، فجأة وقفتك الشرطة، صح او لا؟ كفي. وقفتك الشرطة، نزلوك، عملوا لك test واخذوك معهم بالسيارة، طلعوك تاني يوم من قلب المخفر، صح؟ لا. لا صح. لا. لا 100%. واذا بدك بقول لك باي سيارة، واذا بدك بقول لك مع مين كنت. اوف. لا هي غالي. اوف. ولو لا لا لا، الكلام غلط. ما شو كمان؟ لا. شربين. لكن ليش لحتى ياخذوك معهم؟ لا، السؤال غلط. ما في منه. السؤال منه غلط، جوابك الغلط. لا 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 لا، لا والله. ما في منه هذا الشيء. لا. شو ما في منه؟ بس اعملوا cut، اعملوا شو؟ ما في cut، كمل. هو لا بدي اعمل cut. لا بدي اعمل لا لا، يعني جاوب على السؤال، ليش لحتى لا، شو عرفك انت؟ انا بعرف، انا انا نكشف ما لا يعرفه الجمهور. انت فيك ما تجاوب حر، بس ما تقلي ما في شيء منه هالحكي. انا ما بجيب لك سؤال من عندي، انا بعرف شو عم يصير معك. اعمل cut، اعمل cut جد جد. انت شو انا شو شو انا لا لا، من وين جايب السؤال هذا؟ مين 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 مين؟ انت اللي توقفت بالمخفر ولا انا؟ لا بس انت ما لازم تقول السؤال. خلص ما لازم تجاوب، قول ما بدك تجاوب، بس ما تقلي ما تذكر السؤال كمان. لا شو هذا؟ لا. لا انا حقي، انت جاي على مقابله استاذ، حقي انا اقعد اسالك السؤال. لا بس السؤال يعني ما بدي اياه، ما بتقوله ولا بروح هلا بروح. هدوا على شو؟ لا لانه الاسئلة لازم تكون ما في تلاقي. اذا كل ما احكي، كل ما اسال واحد سؤال بده يروح على شو عمل هالبرنامج. انا خيي لا السؤال اللي انا ما بدي اياه ما لازم ينذكر. ما لازم ينذكر. قول انا ما بدي اجاوب على هالموضوع، ما تقول السؤال حتى. جيلوف ما بيصير هيك. هسا انت ما بدك تجاوب قول ما بدي جاوب، بس هد الوضع ما في داعي لهذا المشاحنات. ما بدك تجاوب انا بحترم رايك. لا لا لا، لا عد تخرب الكاميرا. خلص بلا بلا، انا مسوي لك cut. عد بلا بلا خلص بلا. غير لي ال mood كليته. عادي مو مشكلة. بس حاب اني احكي لك انه مو انا اللي كنت عم بسوق ولا رفيقي كان. يعني مزبوطة القصة بس مو انا. هذا مقلب ولا شو؟ جنني. انا بعرف منين جبت شو اسمه، يعني مزبوط. بس التجا شو عرفك؟ هلا ما كنت انا ما دخلني ابدا، انا الحمد لله بالسليم. يعني بس انت عمل لك الشرطة، عملت لك test بهولندا. عملت لي test بس أنا الحمد لله انه ما في شيء، ما بشرب انا. ولك ما حتى أنا ما معي شهادة سواقة كمان يعني. ما انت اللي كنت عم تسوق، كان معك حدا؟ لا لا لا، كان معي حدا، والشاب هو اللي كان عم يسوق، هو اللي وقفوه لانه كان شربان. هلا ما كنت بعرف لبين ما بعدين طلعت لي هي الشغلة انه هو كان شربان. يعني اللي بس اكلتها انت صح؟ غير لي ال mood كله والله. كنت انا اللي كنت حوقف تصوير وحياة الله. هلا انا هلا كنت عم احكي عنك ما بتحب الدراما، عملت دراما علي أنا؟ عملت لك شوي دراما. متابعينا ما تواخذونا، صار شي معك موقف ندمت عليه؟ هلا.